السلام عليكم خويا، الثمن ديال هذه عافاك؟ الثمن خصها تبقى ديال 1800 درهم. الثمن زول الاخر ديالها غتبقى ب 1500 درهم. بياسه زوينه اللهم بارك، عجبتني بزاف. ضربت عليك ملي وانا نجي دابا باش نسولك. اخر ثمن باش غتخليها ليا؟ الثمن ديالها هو 1500 درهم. ثمن جد مناسب بون دريسي. شحيه جوبه. شنو سميتها؟ هذه سميتها سوسو. اللي بغاها هي تواصل 17 76 53 بياسه زوينه اللهم بارك. يا ساره اللهم بارك. السيد دابا كيتواجد في سوق العيون. لا